بتحب مخلي الليفت ونفسك لحد بعد ما الليفت يمشي بشهور يكون عندك مخلي الليفت ومقرمش زي ما تكون لسه عاملاه بقاله كام يوم بس؟ سهله جدا. ويعني بصوا ابسط منها مفيش. اول حاجه اللي هيتخزن الليفت الصغير ده، الحجم الصغير اللي انتوا شفتوه، مش حجم صغير اوفر يعني، اللي هو في حجم مثلا البرتقانيه كده الصغيره، او يوستفنديايه كده بيضايه، الحجم الصغير ده. لكن الحجم الكبير ده احنا بنخلله واستخدمه على طول، يعني بعد 4-5 ايام ابدا اكل منه عادي على طول. في ناس بقى بتحبه ممكن بعدها بتاني يوم 3 يوم عادي، لكن انا احب يكون ايه بقى لونه بقى حلو كده ومظبوط، افتح عليه بعد 4 ايام اكل بقى منه. فانا كده الاول ده اللي هاكل منه على طول قطعته كده بالتقطيعه اللي انت عايزاها بقى. يعني انا هوريكي طريقه ده وطريقه ده عشان تعمليه العادي، الاستخدام العادي هتفتحيه وتقطعيه عادي زي ما انت شايفه كده، التقطيعه اللي تعجبك بالسكينه العاديه، سكينه مشرشره زي دي حلوه جدا. السكينه دي ب10 جنيه بس، وبتقطع البطاطس واللفت والقراقيش، كل حاجه شكلها بتبقى حلوه قوي بالتقطيعه دي. تعالوا بقى اوريكم. بصوا بقى اللي احنا هنخزنه، هنسيب اللفت زي ما هو كده مش متقطع زي ما انتم شايفين كده، اللفت صغير ومش متقطع زي ما هو كامل كده على بعضه. هنشيله هنخلله وهو كبير كده وهو من غير تقطيع. اول حاجه جبت اللفت وحطيت عليه يجي 3 معالق كده كبار ملح، وهسيبه بقى اقل شيء 3 ساعات واقصى شيء يوم كامل. عملنا مع بعض اللفت اللي احنا هنخزنه. خدوا بالكم هنخزنه، شايفين اللي هو انا سايباه صحيح ده ان احنا هنعمل مخلل هيقعد معانا بالكام شهر، عشان لما اللفت عامه يختفي مبيبقاش فيه لفت، نقدر نفتح البرطمان ونقطع وهنلاقيه مقرمش زي ما هو. اهم حاجه سيبيه صحيح زي ما انت شايفه كده ويكون حجمه صغير. وقطعنا طبعا جزء ده اللي هعمله ايه للاستخدام دلوقتي، ان انا يعني بعد 4 ايام ولا حاجه افتح عليه اكل منه على طول زي ما انتم شايفين كده. اتبقى عندي كام لفتايه كده هقطعهم عشان اكمل بيهم برطمان التاني عادي. وطبعا يعني ما يكونش كبير، يكون حجمه صغير اللي هيتخزن، ما يكونش صغير جدا اللي هو زي لا في انواع بتبقى احجام صغيره جدا، لا انا عايزه الحجم اللي هو المقبول وقد السفنديايه كده، قد البضايه، الاحجام دي صغير بس مش اوفر يعني. وبعد كده باقي زي ما انتوا واخدين بالكم انا ما حطيتش بنجر خالص، انا مش بحب البنجر، بس لو انتوا عايزين تحطوا بنجر حطوا بنجر، في ناس بتحبه فحطوا بقى الكميه اللي انتوا عايزينها. ولو انتوا بتحبوا اللون بس بتاع البنجر بس ملكمش تقول عليه قوي، يبقى واحده بنجريه صغيره خالص وقطعوها نصين على البرطمانين، برطمان واحد حطوا فيه نص بنجريه بس، قطعوه كده زي اللفت في وسط اللفت كده، او سيبوها حتى كامله لو انتوا عايزين لون بس او النكهه بتاعتها بس، لكن مش بتحبوا تاكلوا البنجر نفسه. بعد كده بقى احضر محلول الملح بتاعي. طبعا انا المحلول الملح بتاعي دي ميه كانت مغليه وسبتها تبرد تماما. يعني ممكن تعملي ميه من الحنفيه عادي لمخلي اللفت اللي انت هتاكليه على طول بعد كام يوم. اما المتخزن ده فاغلي الميه وسيبيها تبرد تماما واعملي بيها بقى. احنا عايزين حاجه تبقى معقمه كده هتعيش معانا بقى، يفضل مقرمش وحلو. انا حاطه المقدار بتاعي 6 كوبايات من الكوبايه، بس انا اقول لك المقدار للكوبايه الواحده وبعد كده براحتك بقى. اصل انت ممكن يبقى كميه مختلفه، انا عامله 3 كيلو، ممكن تعملي بقى كيلو 2 10 براحتك بقى. اهم حاجه ان كوبايه الميه بتاخد معاها معلقه ملح كبيره بس كده. فانت اعرفي المقدار وزودي على قد ما يعني على قد ما تحتاجي، يعني احتاجتي 2 3 10 براحتك. بعد كده بقى بعد ما حطيت الملح ما حطيتش خل، الخل يبقى ماشي يبقى حلو لما تكوني انت هتعملي مثلا ايه برطمان بس الاستخدام العادي، لكن للتخزين اوعي تحطي خل، هتحطي خل ويتهري بقى منك وترجعي تقولي بقى اديتنا الطريقه غلط. لا انا مش بحط خل لا. بعد كده بتزودي لحد الاخر. انا حسيت انه لا، انا بالنسبه لي يبقى خلاص اتملى لما الاقيه بدا يوقع ميه بقى شويه ميه، يبقى كده خلاص على اخره يعني. ومش بس كده، انا عندي بقى بجيب كيس بلاستيك واروح جايه ايه زي ما انت شايفه كده عشان يكتم الهواء، بالكيس بلاستيك قطعيه كده وروح حطاه بس كده. وما تنسوش بقى اللايك والمتابعه. سلام.